سجلي لي عندك اختي هاد الكيكه اللي كتجي رائعة بالشوكولا بال framboise، شي حاجة اللي زوينة هماويه ديريها في ال goûter للوليدات ديالك. donc نبداو على بركة الله. بالنسبة للمقادير هنايا عندي غادي ناخذ واحد ال bol ندير فيه واحد القبيصه ديال الملحة، غادي نضيف عليها واحد جوج ديال البيضات يكونوا من الاحسن بحرارة المطبخ، وغادي ندير كاس ديال العنبه ديال سنيده، غادي نضيف عليها sachet ديال vanille poudre، وغادي نخلط مزيان غير بال fouet، يعني ما تاخذش معاك واحد الوقت بزاف. غادي نضيف نفس الكاس ديال العنبه ما عمرش ديال الزيت، ماشي كامل وانما تدريجيا. وفي نفس الوقت راني كنحرك مزيان داك الخليط باش كيجي كريمي. غادي نضيف عليه نصف الكاس ديال الحليب، وغادي نضيف عليه واحد الياغورت بالنكهه ديال ال vanille، وغادي نخلط مزيان. هنا غادي نضيف عليها تقريبا واحد جوج كيسان ديال العنبه ونص ديال الطحين. هنا déjà درت جوج، غادي نخلط مزيان. حاولوا انكم تصفيوه باش هكا يعني باش ما يبقاش لكم هذوك التكتلات ديال الطحين. غادي نضيف هنايا نصف كاس الاخر، يعني دات لي جوج كيسان ونص. غادي ندير جوج sachets ديال هذا ديال ال chocolat poudre. حاولوا ديروا هذا اللي كيكون مزيان، هو اللي كيطلع الكيكه احسن من هذاك العبار. وغادي نضيفو كاضافه اخيرة جوج ساشيات ديال الخميره ديال الحلوى، وباش تفاعل معنا دغيا غادي نضيف عليها واحد المعلقة ديال الخل. غادي نخلط مزيان وغادي نكبها في هذا ال moule العجيب ديال بيم اولا اي moule عندكم تقدروا ديروه. حاولوا انكم ديروه بهذا العود باش هكا ما تجيكمش مقببه الوسط، يعني تجيكم مقاده. هنا من بعد ما طابت لينا وبردات غادي نديموليوها، غادي نحطها في هاد الطبسيل وغادي نخليها تبرد على جنب بيد ما نوجدو هذيك la sauce اللي غادي تكون الوسط. donc كيف كتشوفوا كتجي رائعة. غناخذ واحد الكاسرونه غادي نضيف عليها واحد نصف كاس عفوا نصف لتر ديال الحليب، يعني نص لتر ديال الحليب. وغادي نضيف عليهم 3 المعالق كبار ديال سنيده. غنديروا هاد مايزينا او النشا ديال هاد الماركة، كتجي زوينة يعني كتمشي مع الملح والحلو. غنديروا جوج معالق كبار وغادي نضيف sachet ديال الكاكاو. كيف قلت لكم هذا ما ديروش داك ديال الغبرة، راه هو كيعطي مرارة للحلوه، donc حاولوا انكم ديروا هذا. من بعد ما يعني طابت لهنينا هذيك la sauce، هنايا كنحطوها من الفوق ديال الكيكه، كتجي على هذا الشكل. حاولوا انكم تقادوها قبل ما يعني ما تشد تماسك ليكم في الكيكه. وكتزيين بالنسبة للتزيين ديروا اللي بغيتو. انا هنايا كان عندي ال framboise، يعني جبتو من الفريكو ضفت عليه واحد المعلقة ديال ال nappage، هكا كيعطي واحد الملمع زوين، يعني كيعطي واحد المنظر زوين بالنسبة للفواكه. هنا لا بغيتي ديري بال framboise اولا ديري بلوز effilé اولا ديري خطوط، يعني على حسب داكشي اللي عندكم. donc كيف كتشوفوا هنا حتى الاخر وحتى تبرد لكم، تحسوا بانه صافي الكيكه بردات، هذيك طبقه الشوكولا حتى هي بردات، والفرامبواز بحكم انه كتشد داك السخونيه مع ال nappage. غادي ندير غناخذ واحد الصفايه فيها شوية ديال السكر glacé وغادي ندردرها عليها على الكيكه من الفوق، كتجي واحد المنظر هائل. المذاق راه ما نقول لكم شي حاجة اللي زوينة خفا زربان.